السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غادي نشوفو في هاد الحصة لو تhéorème du mouvement cinétique. Donc هذا درس قصير بزاف. عندنا deux définitions et un théorème. Commençons par le mouvement cinétique. Donc définition, on appelle mouvement cinétique d'un point matériel m de masse petit m animé du vecteur vitesse v de m par rapport à r dans un référentiel R مثلا en un point A, le vecteur défini par سواء كنرمزولو بسيغما بهذا الشكل هذا اولا كنرمزولو ب L. دونك سيغما كنديرو هنا لو بوان A، يعني لو بوان اللي بغينا نحسبو فيه لو مومون سينيتيك اونتر بارونتيز كنديرو لو بوان ماتيريال تنديرو سلاش لو ريفيرونسيال. هادو هما المعلومات اللي خصنا نكونو عارفين. شنو هو لو بوان ماتيريال، شنو هو لو ريفيرونسيال، وشنو هي النقطة اللي غادي نحسبو فيها لو مومون سينيتيك. كنرمزولو بطريقة أخرى ب L غالبا. لو بوان A دو M بارابور à R هو راه ان فيكتور. هذا كيساوي AM فيكتوريال M فوا V دو M بارابور à R. دابا غادي نشوفو لانتربريتاسيون فيزيك ديال لو مومون سينيتيك. اشنو تعني لو مومون سينيتيك فيزيكمون؟ دونك هذه هي ليكسبرسيون ديالو. مثلا في لو بوان او هو او ام فيكتوريال ان فوا لا فيتاس. غادي نحاولو نكتبو على شكل موديول فوا فيكتور اونيتير. شنو تيساوي لو موديول ديال ان برودوي فيكتوريال؟ دونك لو موديول ديال او ام فوا لو موديول، نكتبو ام هي الاولى، فوا لو موديول دو لا فيتاس فوا سينوس دو لونغل اونتر او ام et v fois un vecteur unitaire غادي نسميه مثلا i. avec i un vecteur unitaire يعني لو موديل ديالو تيساوي واحد. حنا ما غاديش نهضرو على الحالة فاش كيكون v كتساوي زيرو اولا فاش كتكون او ام كتساوي زيرو كيلكو سوا تي. غادي نحيدو هاد الحالة هادي لأنو في هاد جوج الحالات تيكون لو بوان ماتيريال او روبو، تيكون ثابت ما كيتحركش. لكن حنا باغيين ندرسو الحالة فاش كيكون لو بوان ماتيريال اون موفمون. غادي نحاولو نشوفو الفرق ما بين un point matériel dont le moment cinétique est nul ou un point matériel dont le moment cinétique est différent de zéro. الحالة إلا كان le moment cinétique يساوي زيرو كتعني بلي sinus de l'angle entre OM et V كتساوي زيرو. Donc L0 égale à 0 équivaut à sinus OM et V égale à 0. إذن شنو كتعني هاد القضية؟ كتعني بلي هاد لونغل او ام افيك في كتساوي زيرو. يعني هاد او ام مع في مالهم سون باراليل، تيكونو بهاد الشكل هذا. مثلا هادي هي في وهادي هي او ام. امتى تيكون لا فيتاس مع لو فيكتور بوزيسيون باراليل؟ في الحالة فاش تيكون عندي ان موفمون ريكتيلين، حركة مستقيمية. الحالة الوحيدة اللي تيكون فيها في مع او ام عندهم نفس لا ديريكسيون. اما الا كان ال زيرو اولا ال او ديفيرون دو زيرو فهادشي كيعطيني بلي او ام مع في اي ديفيرون دو زيرو. معناها مثلا الا كانت او ام بهاد الشكل لا فيتاس مثلا كتكون بهاد الشكل هذا. دونك في هاد الحالة ما تيكونش عندي ان موفمون ريكتيلي. غادي ناخدو واحد الحالة خاصة، غادي ناخدو روتاسيون بارابور ان اكس. غادي ناخدو لاكس او زد هو هذا. افترضوا بلي لو بوان ماتيريال ام تيدير روتاسيون اوتور ديال هاد لاكس. غادي نحاولو نحسبو لو مومون سينيتيك ديال هاد لو بوان ماتيريال ام في النقطة او. دونك ال او دو ام بارابور ار يساوي شنو كتساوي او ام؟ لا ديستونس او ام غادي نخدمو مثلا بلي كوردوني بولار هي ار فوا او ار فيكتوريال ام لا فيتاس عندنا ار بوان فوا
ER, R point كتساوي 0. R fois θ point fois Eθ. Donc, R carré fois θ point fois M. ER vectoriel Eθ هي EZ. في la base cylindrique. إذا لاحظتوا معايا هنا عندي une rotation par rapport ou autour de OZ. تلاحظوا باللي le moment cinétique est porté par le vecteur unitaire EZ. إذا تلاحظوا أنه في الحالة ديال une rotation autour d'un axe, le moment cinétique كيكون porté par هاد l'axe. وهنا فين كتبان لينا la relation ما بين le moment cinétique et le mouvement de rotation. La deuxième définition غادي نشوفو le moment d'une force on appelle moment d'une force F appliquée sur le point matériel M en un point A. Le vecteur défini par MA de F, le moment cinétique de la force F, le point A, كيساوي AM vectoriel F. ثم آخر حاجة le théorème du moment cinétique. غادي نحاولوا نبرهنوا على هاد لو تيوريم، ولكن في الاخر غتعقلوا غير على النتيجه يعني على لونسي ديالو. غادي ننطلقوا من لو مومون سينيتيك في ان بوين ا. دونك ال ا دو ام بارابور ا ار يساوي ا ام فيكتوريال ام في دو ام بارابور ا ار. ثم غادي نشتقوا الجهتين بجوج. لا ديريفي ديال لو مومون سينيتيك دو ام بارابور ا ار. شفنا في الدرس الاول كيفاش تنديرو لا ديريفاسيون دان برودوي فيكتوريال بشكل عادي بحال لا ديريفي ديال برودوي دو دو فونكسيون. غادي نديريفي ا ام دي دو ا ام sur dt par rapport à r vectoriel. غادي نخلي هاد ام فوا لا فيتيس بلوس هاد المرة غادي نخلي ا ام فيكتوريال. غادي نديريفي هاد لا فيتيس فوا ام غادي تخرج برا. La dérivée de la vitesse هي l'accélération. Donc l'accélération de m par rapport à r. La dérivée de am vectoriel v هادي كتساوي زيرو. باش نبين لكم هاد القضية غادي نجيو لهنايا ثم غادي نفرقوا هاد am هادي على شكل او ام زائد شي حاجة. دونك دي ا او sur dt plus d de OM sur dt vectoriel m v de m par rapport à r plus am vectoriel m fois le vecteur accélération. بالنسبة ل A أول حاجة A راه ان بوان فيكس. ان بوان فيكس يعني ما تيفارييش في من لو ريفيرونسيال R. دونك لا ديريفي ديال A دونك A حتى هو ان فيكتور فيكس. La dérivée d'un vecteur fixe est à 0. dOm sur dt هذا هو v. Donc v de m par rapport à r. v vectoriel v هي 0. إذا هادشي كامل مبقاش منو والو. نبقى عندي غير am vectoriel m de l'accélération أو la fois l'accélération de m par rapport à r. دابا غادي نستعملو le PFD. دائما لي تيوريم اللي غادي تشوفو في لا ميكانيك دو بوان كلهم لا سورس ديالهم الاصل ديالهم هو لو بي اف دي. ام في ا في لاكسيليراسيون هي لا سوم دي فورس. دونك عندي ا ام فيكتوريال لا سوم دي فورس ابليكي سور لو بوين ماتيريال. هاد ا ام غادي ندخلوها لداخل في سيغما تبقى عندي لا سوم دو ا ام. هنا نديرو اف اي لا سوم دي اف اي ا ام فيكتوريال اف اي.
AM vectoriel Fi, نرجعو للتعريف ديال لو مومون دين فورس. AM vectoriel F هو لو مومون de la force F le point A. Donc هادشي كيساوي la somme du moment de Fi dans le point A. هاد لو باساج ربما هو اللي فيه المشكل. لاحظوا معايا الفكرة ساهلة بزاف. عندنا AM، افترضوا عندي مثلا ثلاثة لي فورس F1 بلس F2 بلس F3. دائما اللي مفهمش بحال هاد لي باساج ياخد أمثلة. غادي نشرو هادشي هذا، عندنا الحق نشرو. دونك كتبقى لي AM فيكتوريال F1 زائد AM فيكتوريال F2 زائد AM فيكتوريال F3. هذا كيساوي لو مومون ديال لا فورس F1 زائد le moment de la force F2 زائد le moment de la force F3. Donc il s'agit de la somme du moment des forces en A. D'où on en déduit le théorème du moment cinétique, la dérivée de L en un point A de M par rapport à R qui s'agit la somme du moment في le point A. نردو البال أنه كنحسبو لو مومون دي فورس في نفس النقطة اللي حسبنا فيها لو مومون سينيتيك، وغادي نبقاو نرمزولو عادة في بلاصة ما نكتبو لو تيوريم دو مومون سينيتيك باغ تي ام سي. ان اكزومبل فوندامونتال اللي درناه بزاف المرات، لو بوندول سامبل. غادي نحاولو نحدو ليكواسيون ديفيرونسيال ديال ان بوندول سامبل، لكن هاد المرة بغينا نستعملو تي ام سي. دونك أول حاجة خصنا نعرفو شنو هي النقطة اللي غادي نحسبو فيها لو مومون سينيتيك و لو مومون دي فورس. لكن غالبا النقطة اللي كنستعملو هي لوريجين ديال لو ريفيرونسيال، دونك النقطة أو. دونك نحدو لي فورس. لو سيستيم étudié, le point M de masse petit m, le référentiel R O X Y Z galiléen, le bilan des forces. عندنا في هاد الحالة لو بوا وعندنا لا طونسيون دو فيل اللي هي تي. غادي نحسبو دابا لو مومون سينيتيك في النقطة أو، ومن بعد نحسبولو لا ديريفي ديالو. دونك L de M par rapport à R en haut شنو كيساوي par définition هو M vectoriel M de V de M par rapport à R يساوي. بالنسبة ل OM في هاد الحالة غادي نستعملو لي كوردوني سيلندريك. دونك بالنسبة ل OM كيف ما كنعرفو R فوا ER بلس Z فوا EZ. في هاد الحالة R راها كونستونت، لا ديستونس OM كونستونت كتساوي لا لونغور ديال لو فيل، نسميوها مثلا L. دونك كتبقى عندي L فوا ER. بالنسبة ل Z فوا EZ ما عنديش لأنني هنا خدام بلي كوردوني بولير. فيكتوريال M لا فيتاس في لي كوردوني بولير، دونك R فوا R بوان فوا ER كتساوي R بوان زيرو في هاد الحالة. دونك R بوان فوا ER مكايناش. R فوا تيتا بوان فوا E تيتا، دونك يعني L فوا تيتا بوان فوا E تيتا بلس Z بوان فوا Z مكايناش. نحسبو هاد لو برودوي فيكتوريال، لي كونستونت يخرجو برا. عندنا L كاري فوا M فوا تيتا بوان ER فيكتوريال E تيتا ER E تيتا EZ يعني لا باز سيلندريك. دونك ER فيكتوريال E تيتا كتساوي EZ. دابا غادي نحسبولو لا ديريفي. دونك la dérivée de L0 de M par rapport à R de LO. Donc L carré fois M تخرج برا. عندنا تيتا بوان فوا Z. دونك هنا عندنا غير EZ وبالتالي الاشتقاق ساهل. تيتا دو بوان فوا EZ يعني EZ راه ان فيكتور كونستون. نمشيو دابا نحسبو لي مومون دي فورس. نبداو ب P. دونك لو مومون في لو بوان أو دو P شنو كيساوي باغ ديفينيسيون هو P أولا هو OM فيكتوريال P يساوي. بالنسبة ل OM قلنا بلي هي L فوا ER فيكتوريال. بالنسبة ل P كنلاحظو بلي P تساوي MG فوا EX، ثم ناخدو EX ونديروه في لي كوردوني بولير بهذه الطريقة.
أولا نديرو يعني لا بروجيكسيون بالطريقة العادية. هذا بي ار، دونك بي ار شنو تيساوي؟ دونك هذه هي تيتا، الكوس دو تيتا، الكوسينوس دو تيتا تيساوي بي ار على بي. دونك شنو كتساوي بي ار؟ هي بي فوا الكوس دو تيتا. دونك عندنا هنايا ام جي كوسينوس دو تيتا فوا ار. وبالنسبة للسينوس يعني بالنسبة لبي تيتا شنو كتساوي هادي؟ ناقص ام جي فوا سينوس، ناقص ام جي فوا سينوس دو تيتا فوا او تيتا. او ار فيكتوريال او ار كتساوي زيرو، او ار فيكتوريال او تيتا كتساوي او زد. دونك كتبقى ليا ناقص ال فوا ام جي فوا سينوس دو تيتا فوا او زد. دابا نحسبو لو مومون سينيتيك ديال لا طونسيون دي فيل. دونك كتساوي او ام فيكتوريال تي كتساوي ال فوا او ار فيكتوريال. بالنسبة للتي غادي نعبرو ليها بهاد الطريقة هادي، ناقص تي فوا او ار. لاحظوا معايا أنه هاد لابليكاسيون درناها بزاف المرات، لذلك ما كنشرحش بتفصيل. بالنسبة للتي كتجرب لو بوا ماتيريال الفوق، دونك ناقص تي فوا او ار، افيك تي هو لو موديول ديال هاد لا فورس. او ار فيكتوريال او ار كتساوي زيرو. كنلاحظوا بلي لو مومون سينيتيك دو تي اي نول. Et d'après le théorème du moment cinétique, donc la dérivée عطاتنا L carré fois M fois θ point, le θ 2 point fois EZ يساوي ناقص L fois MJ fois sinus de θ fois EZ. نختزلو ب EZ أولا يعني غادي نديرو لا بروجيكسيون على EZ، غتبقى L carré fois M fois θ 2 point زائد L fois MJ fois sinus de θ كتساوي زيرو. غادي نختزلو L fois M، غتبقى ليا L fois θ 2 point زائد J fois sinus de θ كتساوي زيرو. وبالتالي θ 2 point زائد J على L fois sinus de θ كتساوي زيرو. وهذه هي l'équation différentielle d'un pendule simple. أما إلا كانوا θ tend vers زيرو فغتبقى عندنا l'équation linéaire θ 2 point زائد J sur L fois θ كتساوي زيرو avec J على L. هذه هي أوميغا زيرو أو كاري.